أهلا وسهلا. أنا مرتضى مكين، أرحب بكم في فيديو جديد بعنوان القاعدة الذهبية في تفسير نتائج الحالات المرضية. الشرح مزود بحالة مرضية، خليك أنت معنا فقط لنهاية الفيديو. فضلا اضغط اشتراك لايك للفيديو فعل زر الجرس وشكرا جزيلا. ثلاث حاجات رئيسية يركز عليها الطبيب أثناء قراءة فحص السي بي سي. إيه هي الثلاث الحاجات دي؟ اللي هو WBC، الRBC، البليتلت. طيب، أنت كطبيب جت لك حالة مرضية لطفل بعمر 9 سنين زي ما هي موضح معاكم، يعاني من حمى وضعف عام ويتبول دم ومعه تضخم بالكبد والطحال. طلبت له فحص السي بي سي، طلعت النتائج كالتالي: الدبليو بي سي 30,000، الاتش بي 9، 30,000 أي مرتفع طبيعي من 4 إلى 10. طيب الاتش بي 9 الطبيعي من 12 إلى 17. طيب البلاتلت طبيعي. في زيادة بالدبليو بي سي ونقص في الاتش بي. اوكي، انت كطبيب اول شيء لما تجيلك حالة زي كذا لازم انت تبرمجها في دماغك. كم سن المريض؟ طبعا المريض صغير، لهذا الحاجات الكرونيك عادي مش واردة الا في حالات نادرة زي الكرونيك ميلويد لوكيميا. ثاني شيء الولد فيه حمى وضعف عام وتضخم كبد وطحال، والمهم انه يتبول دم، مهم يعني هي ممكن سبب الانيميا. قبل سنة راح زيارة وسبح في بركة مياه، ومن نتيجة السي بي سي تلاحظ أن في أنيميا وعدد كرات بيضاء عالي ليكوسايتوسيس، هذا قرب من 50,000، وقتها تقول ليكومويد. وأيضا عدد الصفائح طبيعي، يعني سبب تبول دم ليس نتيجة نقص في الصفائح، قد تكون مشكلة في المسالك البولية أو المثانة. الآن أنت كأخصائي أمراض دم، أول ما تلاقي ارتفاع في إحدى مكونات السي بي سي تروح تعمل بلاد فيلم. طيب هذا الفيلم بتشاهد فيه، بنشوف أكثر من 5 خلايا WBC في الفيلد، يؤكد نتيجة السي بي سي فعلا ليكوسايتوسيس. أيضا نوع الخلايا كلها سيجمنتد، يعني كلها ناضجة ماتشور، ما ينفع أقول عليها أكيوت ليوكوميك سيلز. ثاني شيء كم سيجمنت؟ نلاحظ من 2 إلى 3، ولون السيتوبلازم ظاهر بنفس لون خلايا الدم الحمراء، يعني إيوسين ستين. طيب ما هي الخلايا التي تأخذ صبغة الإيوسين؟ في عدد من الباندز صح، بس أغلبها نفس لون الار بي سي. اتفقنا؟ إذا هذه الصورة لما تشرحها كهيماتولوجيست بتقول blood film show leukocytosis with absolute eosinophilia, eosinophilic cytoplasm cells with some band form eosinophils. وانتم عارفين أن خلايا الإيزينوفيل ترتفع في حالة عدوى طفيلية ودم مع البول. كذا اسمع، ما الذي خطر على ذهنك لتشخيص هذه الحالة؟ أعتقد أنك حكمت على هذه الحالة بأنها urinary cystosomasis due to presence of hematuria and his history of swimming in local lake. حكمت عليها بأنه مصاب ببلهارسيا نتيجة وجود الهيماتيوريا. أيضا الهيستوري تبعه سبح في بركة مياه. اوكي، اللاب انفستيجيشن عرض لي أنيميا وليكوسايتوسيس. الأنيميا نتيجة loss of blood with urine، ربما تكون نتيجة فقد الدم في البول. والليكوسايتوسيس is due to increase of eosinophil، زيادة WBC ناتج عن زيادة الإيزينوفيل كما هو موضح في الفيلم. هذه الزيادة في الإيزينوفيل تكون ناتجة عن استجابة لعدوى طفيلية. other confirmatory test أو فحوصات أخرى تأكيدية، فنبحث عن الإكس في اليورين، البيض تبع البلهارسيا، ربما نلاقيها. أعتقد إلى هنا أنهينا اللي هو السي بي سي. أتمنى أن أنتم استفدتم من الفيديو، وشكرا جزيلا.